سجل التاريخ هذه اللحظات وتابعتها أنظار العالم في كل مكان، وتعلقت بها قلوب الملايين من أبناء الأمة العربية بكل الفخر والاعتزاز والثقة والأمل الكبير في نصر الله العزيز المؤزر. القوات المصرية تعبر القناة بعد أن اكتسحت فلول الوهم الإسرائيلي على الضفة الشرقية، وارتفع العلم المصري عزيزا على الضفة الشرقية فوق المواقع التي طهرتها قواتنا بعد أن سقط العلم الإسرائيلي ممزقا ينعي خرافة الجيش الذي لا يقهر. لقد فر العدو أمام تقدم القوات المسلحة المصرية في سيناء، وترك وراءه أسلحته ومعداته على رمال سيناء، شاهدا على مقدرة رجالنا ومقاتلينا البسلاء على تحرير الأرض وفرض الإرادة العربية على أعداء الحياة والسلام والتقدم. مواقع خط بارليف أو النقاط القوية التي حاول العدو تصويرها على أنها حصون منيعة لا تقهر، اقتحمها مقاتلو الجيش المصري بكل الإصرار، بكل الثقة في النفس، بكل إرادة المقاتل الصلب، بكل إرادة النصر والتحرير. وتفر فلول العدو مذعورة ناحية الشرق تاركة أسلحتها ومعداتها متناثرة في كل مكان. إحدى طائرات العدو أسقطتها النيران المصرية القوية ليستقر حطامها على رمال سيناء محطمة أسطورة التفوق الإسرائيلي الجوي. وعلى كل شبر من رمال سيناء ترقد مهمات العدو وأسلحته هامدة بلا حركة، محطمة بلا هوادة، بعد أن تبعثرت قوات العدو في قلب الصحراء. وتدخل القوات المصرية المسلحة مدينة القنطرة شرق ليرتفع العلم المصري من جديد على المدينة الفرحة بالنصر المتلهفة إلى محرريها الأبطال. وتندفع القوات المصرية إلى الشرق في أعماق سيناء، ويتوالى عبور مختلف الأسلحة إلى الضفة الشرقية من القناة رافعة أعلام مصر على كل موقع تجتازه. لقطات نادرة للمدرعات المصرية تندفع وراء العدو. الدبابات المصرية تشتبك مع العدو في كل شبر، تحطم صلفه وغروره، وتنتزع منه النصر في كل معركة. القوات المسلحة المصرية تتدفق على سيناء. الجندي المصري في كل الأسلحة وفي كل موقع هدفه النصر والتحرير. لقد حانت الساعة، وهذا يومه، هذا حاضره وحاضر أمته، مستقبله ومستقبل أمته.
وهذا هو جيش إسرائيل الذي لا يقهر. هذه هي الأسطورة التي تحطمت. هذا هو الوهم الذي سقط. مئات ومئات من أسرى العدو سقطوا في أيدي القوات المصرية في الأيام الأولى للمعركة. شاهد آخر على تفوق المقاتل المصري وصلابته. شاهد آخر على كذب العدو وتزييفه للحقائق. من كل المواقع سقط مئات منهم وفر مئات. هذه هي الحقيقة المجردة أمام أنظار العالم. هؤلاء هم وقادتهم من شككوا يوما ما في مقدرة المقاتل المصري. سقطوا أمام قدرته، أمام عزيمته وصلابته. وأمام العدسات، أمام ممثلي الإعلام والصحافة العالمية، أشهدت مصر العالم على الحقيقة، وأحنى العالم رأسه إجلالا للإرادة العربية. هذه هي الشواهد المحطمة على أسطورة التفوق الإسرائيلي الهش الذي تحطم منذ الطلقات الأولى على أرض سيناء. إن إرادة الحياة لا تقهر، إن إرادة الحق لا تقهر، إن مصر التي تقود الأمة العربية اليوم لن تقهر، لأن إرادة مصر هي إرادة الحق والتقدم والسلام.